وتعلمنا أن الحياة مسارين والناس نوعين. نتشابه مثل توأم مستثمرين، الأول استثمر أمواله والثاني جرب الاستثمار الحقيقي. عاشوا نفس الحياة واختلفوا في مساراتها. في البداية كانت آلام بسيطة، كنت أتوقع أني قادر على تجاوزها أو بنادول يسكنها، لكن مع استمرار الألم هنا وجدت نفسي أنه لازم أزور الطبيب. حصلت كتل عندي بالثدي الأيمن، حسيت أنه يجيني دوار أثناء العمل في البيت. ألم كان يجي بشكل متقطع، وبعد كذا بانت الكتلة، اضطريت أن أنا أروح للطوارئ على طول. التغيرات التي صارت لجسمي أثناء اكتشاف الورم، تغير في لون البشرة، فقدان في الشهية، انخفاض الوزن غير مبرر. متى يتم تشخيص أغلب الحالات؟ إذا كانت هناك أي أعراض أو الشخص يشتكي من أي علامات، نسمي هذه العلامات العلامات الحمراء الخطرة. 90% من الحالات هي تنشأ بشكل مفاجئ ويصاب فيها الإنسان نتيجة وجود عوامل مثل التدخين أو زيادة في الوزن أو قلة الرياضة أو سوء التغذية، وهذا هو العامل الأكبر في منطقتنا ومنطقة الخليج بشكل عام. وفي حالات نادرة يكون هناك عامل وراثي لا يتجاوز عادة 10% من الحالات. السرطان هو زيادة في خلايا الجسم وتكاثرها بشكل كبير. حسب النسيج الذي يصيبه السرطان يفقد الجسم السيطرة عليها وتتكاثر بشكل كبير، ثم بعد ذلك قد يحصل انتشار إلى أنسجة أخرى والضرر في أماكن أخرى من الجسم. كانت من أهم المشكلات اللي واجهتها أثناء إصابتي بمرض السرطان هو تقلص عدد الأصدقاء. قلة الوعي والثقافة في المجتمع مرض السرطان أو ارتباط مرض السرطان بالموت زاد عندي من المخاوف النفسية في داخلي أثناء إصابتي بهذا المرض. جسمك يشعر فيك، يوصل لك إحساس من داخلك، ينبهك إن هذا هو الوقت المناسب. عندك قلب يشعر وعينين تنتبه للرسائل. سرطان الثدي إذا كانت المرأة تشعر بأي أعراض، إذا تغير طبيعة الجلد تغيرت، إذا حست بأن هناك أي إفرازات أو دم من الحلمة، إنه 80% من التغيرات بالثدي هي تغيرات حميدة. المتابعة الدورية بالنسبة للسيدات تبدأ من سن 40 وكل سنتين طبعاً تعمل فحص. من أهم الفحوصات التي ننصح المراجعين العمل بها حسب عمرهم فحص سرطان الثدي، فحص سرطان القولون، فحص سرطان البروستاتا، وفحص أيضاً عنق الرحم للنساء المتزوجات والمدخنين. هناك فحص عن سرطان الرئة. قد يحتاج المريض إلى إعادة تكرار هذا الفحص بناء على النصيحة الطبية، فإذا كان ذو خطورة عالية فإنه ينبغي أن يعيد الفحص ربما سنوياً، وإذا كانت الخطورة قليلة فربما لا يحتاج إلا كل 5 سنوات. الفحص المبكر مهم جداً لأنه قد ينقذ حياة المريض. الكشف المبكر يعني شفاء كامل بإذن الله، يعني رحلة علاج خفيفة، قد لا تحتاج السيدة أي علاج كيماوي أو لا تحتاج علاج شعاعي، وأهم من لا تحتاج إطلاقاً لإزالة الثدي، وهذا كان من أهم الأسباب اللي كانت السيدات تهرب من العلاج. المفترض الكل أنثى سواء فتيات نساء لازم يمرونهم بالفحص المنزلي. كيف أنا أقدر أفحص نفسي؟ بعض النساء قد يكون لديهن مخاوف من فحص الماموغرام لأن عندهم اعتقادات أنه فحص الماموغرام نفسه قد يسبب السرطان. فالأشعة تعطينا إجابات مهمة جداً حول وجود المرض، حول مرحلة المرض، وحول نوع المرض حتى في بعض الأحيان. أنا كنت أول ما رحت كنت أجهل هذا الجهاز، ما كنت أنا عارفته. خاصة مع الأجهزة الجديدة للماموغرام نضطر إنه إحنا نضغط على الثدي لثواني ليثبته مشان يكون الصورة أوضح بكثير. بس بعد ما خذت التجربة ودخلت تحت هذا الجهاز، ألم مو إنه ما راح يحس، لا رايح يحس ولكن جزء لا يذكر يعني، وهذا الشيء طبيعي. شفت تعاون طبيب، تعاون ممرضات، طريقة رأفتهم ورحمتهم علي في هذه الفترة خففت علي أشياء كثيرة صراحة. خلاياك أحياناً تصف صفين، أبيض يدافع عنك، يبني ويحمي ويقاوم، وصف سرطاني ينتشر ويهاجم. ما تقدر تلاحظ الفرق بسهولة،
قبل ما تظهر علاماته. اكشف عنه ولا تنتظر لما ينكشف لك. أنا نجيت مرتين من السرطان الحمد لله، المرة الأولى والمرة الثانية. ودائما في هذه المواقف لازم أنت تكون قوي عشان اللي حولك يكتسبون القوة. ومن حولك أحب الناس لك، أمك، أبوك، عيالك. مع العلاج والجلسات العلاجية كان في زي اليقين، يجيني يقين من الله سبحانه وتعالى سيشفيني، سأنتصر على هذه المعركة وسأخرج من هذه المعركة منتصر. أمي أساساً سيدة قوية، أمي وقفت جنبي وساندتني. وعد رباني من الله سبحانه وتعالى أنه مع كل عسر يسر. قد تكون تجربة مؤلمة بس صدقني تثقل الواحد، وأنا عن نفسي إنسانة ثقلت. لا نجعل مرضى السرطان نهاية الحياة، نستطيع أن نتغلب على المرض بزيادة ثقتنا بالله سبحانه وتعالى، توكل على الله سبحانه وتعالى، مخالطة الأشخاص الإيجابيين. لابد أن نقتنع، تكون بداخلنا قناعة أن راح ننتصر على المرض. تعلمنا أن الحياة مسارين، أبيض وأسود، مريض أو سليم. تعلمنا ونسينا أن الحياة فيها أكثر من اختيارين. ممكن تكون سليم محتمل إصابته، أو تكون مصاب قريبة سلامته. بين المسارين فيه منطقة أمان، هي قرارك بالفحص والاستشارة والكشف المبكر. لا تنتظر العلامة، افحص الآن. سلامتك.